أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يثبت دين من خير الإسلام وقل لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سإن شاء الله نكمل الحلقة الثانية اللي شفنا كما الموضوع الإحسان وهذا الاسم الاختبار العلم والديني. نقرأ تسليت في السلسلة اسم سلسلة الأخلاق تضيع العالي عندي شد التربية عندي شد المعاملات يريداني. الحلقة قاعدة مثلا تسليت في الموضوع الإحسان الخلق من الإحسان. نبدأ شو معنى الإحسان؟ أنه الإنسان لا ينكر غريب من الشغل في خدمة كنينة وإذا المعنى إذا نقصد الخلقي ما نذكر الغريب والشغل خدمة كنينة. اليوم إلى يوم العالم قرأ اسم ابن القيم إناد في الخلقي إناد هو لب الإيمان وكمال الإيمان هو روح الإيمان. يعني العبد ساعة الخلقي للإحسان أثنى الإيمان يزدغلس العبد يروح الخلقي يخص مليحة الإيمان. ونناد ذي الحلقة عندنا يثبت لنا السماش كذا كشوت من بين الأمور اللي يحوج الإنسان الأمور الذي يخدم الإحسان. نناد ثمسة تمزور وثاني يخدم الإحسان الحيوان. هذه يخدم الإحسان الحيوان. لكن دين النبي صلى الله عليه وسلم فإذا قتلتم فأحسنوا القتل وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح. وهو لينث مباشرة يسمى بعد اسم مباشرة عيد الأضحى المبارك. لأن الشغلة بزوارهم إلى قمار نخدم الإحسان أثنى نخدم الحيوان. الأمر الثاني إنه إلى قد نخدم الإحسان يتمثل أثنى نخدم الوالدين وبالوالدين إحسانا. يعني المعاملة مع الوالدين ربورك يبين لنا التفاصيل الجزئيات كذا إن يكتب مسنا خديني قلاقا شيك زرار دا شورة نساء فرحان دا شورة نساء ربحان خذ مسنا الشغل. وبالوالدين إحسانا. الحاجة في الثلاثة يتمثل أن الإحسان دي الله هو يقول مريت مسلاي ما تجي دا قرع كان راه تقرع دا قلفع راه قلفع إنما غادي يخدم الميزان له دوريس. ربنا في القرآن الكريم وقولوا للناس حسنا. لأن هذا الأمر ويصير معاه نقدر يخدم الإنسان الإحسان آثي خدم مسلاي مورا مسجد. ربنا في القرآن الكريم الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما تجي كرا لهورا تجمعني بالزاي كذا تطبق الخاطي سمو زقد في كتاب الزور لكن ما رد سمضي لهور في الدري اش راه تطبق. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أسبين كما إن شاء الله بعض المجالات الأخرى الإحسان. المجال الخامس أنت إلى قد يخدم الإنسان الإحسان إلى قد يخدم العبادين. العبادة بلغ عبد ربي ما تجي مثكان تعدين خاطر ما تجي كانوا تعدين إلى قمرة الزلط أفكاس القيمينس فكاس زانيس شبح ثزالي. إلا النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ يوم الصحابي معاذ بن جبل الصحابي كي تكسر لك الحلال والحرام كي سلمان إن يسمى صلى الله عليه وسلم يا معاذ والله إني لأحبك. يتحب النبي عليه الصلاة والسلام إن يسمى لا تنسى أن تقول دبر كل صلاة كرما نفك التصاليح إنيت اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا ربي عوني بشك عبدك الطريقة الكيفية إقلاقا إقولما إقصلحا إقشفا. من معاني الإحسان ديال العبادة أنه يوم مرات الدوما ديال الصال إلى قد يخشع ديال الصال ديس ما تيسر سكنة قرويش بالضبط تزلة دا الحيل دا المغاولة ألا تصلي تحوج التركيز. من الإحسان ديال العبادة تصلي أنه الإنسان يخدمك
لكن لا يون مسنى يون العالم ولا يون لا يتصلى. داش نتصلي داش إن يسيا هذا إما أن تصلي صلاة تليق بمعبودك أو ابحث لك عن معبود يليق بصلاتك. ذاك الضرورة يا إما ما تصلي تصلي إقلاقا سوينا إلى تعبد ربي سبحانه وتعالى. سينو روح قلب لمعبود النظام صلي صلاة إلا تصلي. إما أن تصلي صلاة تليق بمعبودك أو ابحث لك عن معبود يليق بصلاتك. ضرب بلا تعبد صلاة سكني لا ركز اخشع ما تروح الجامع شبح ذاك يماني تسقرارا اغد اللبسه تجدد اغد اللبسه تزديات ورد تروح على الجامع ذكر الجوامع نتوالي العباده ديسيون هذه صلاه سميث تريكو ادي روحك كما هذه صلاه سميث لكن يا اخي العوره مسطوره تجوز الصليب ورد القرارات مسات الصحه انما في الصليب شبحيت اللبسه العاليه غادي اليوم مثلا هي تبات دامي كنيسيه يتشرد لا كريس يتشرد الوسخ ادي فاك كان كنيسه شكون هذه سميسه سير المحل ينس مباشره اللي ساكن غير الجامع هذه سوسخ الجامع وهذه الصلاه او ربي ما لا تكون تصلي صلاه شبح تصلي كي وصل النبي عليه الصلاه والسلام يا معاذ إنين بعد كل تصليت أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ماشي العبادة كان عبادات يربع عبادك إلى شبح العبادين تصلي ذي الزكاة المثال ما رزكير ما تشين ذينك دي قمنا كني يزاد بالله وركي عجيبة قال أذكر الزكاة وري خسرنا أذكر الزكاة لا الزكاة مود الحاجة من الشبح عند العبادة حاجة العالم ما راه وصول ماكينة ماشي كندير الماكينة سبا سمية راه أيالي واسير في جرى الماء غادي يقرا إلي قرا ولا تسرى ولا تسرى أنا شبح الصياميني أحفظ نفسي أحفظ صاغي أحفظني تقد العبادة عبادة الصيام ما رفضوا الحجة ماشي المهم تخلط كان الأركان وتقيم ديما يتخاندي ولا تحري إدارة غير كليماتيزور سبرات أقل المهم تخلط الأركان ألا شبح الحجيني أخدم الفرائض أخدم السنن أخدم المستحبات أخدم ياكل وشغالين إيوا شو راه تخدم وشغالين خاطرك ديال النبي عليه الصلاة والسلام اسمي ديال سيدنا جبريل عليه السلام والنبي صلى الله عليه وسلم لا يتمثل يدس ليس قصي جبريل النبي صلى الله عليه وسلم الناس دا شو الإسلام دا شو الإيمان الذي يحقق الإحسان الناس دا شو المعنى الإحسان الناس أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك يعني مرة تبدل تخمض العبادة أخذ من ذي البالي باللي وإذا كيدير شوالين أضرب سبحانه وتعالى زار كانك قالك قولي قالك الإيماني أهم ترى العبادة اللي تصحى تجوز باش تقدم غير يفسر ربي سبحانه وتعالى لا خط أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك الشاهد في كلامه الثلاثة إني إجي نخدم الإحسان نخدم العبادة أن نصلي ونزكي ونصوم ونحج أكننا النقطة الأولى دقوا يجي نخدم الإحسان أيضا الإحسان في السلام ولما راه تصلوا في يوم سلم في المساكين لأن كان العباد ما راه يسلم في الله نيقول كان يا خالد نيقول بالك اكدي في كاف وسيس اذني صغر الشرق نغي لا يمكن أدي يسلم في الله أدي في كاف وسيس أني يريس يكرس نغي لا يمكن أدي يسلم أدي يفتش معي أدي يسلم في البعض وقال لي نظر يعني لا تسلم سدي تكرفوس وقال السلام إلى ضرب القرآن الكريم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها يون ما ندي السلام في الله إلى قد استر السلام كنينة أكدين السلام عليكم تقرروا عليكم السلام إقل هذا مليح أستاذ
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هو كذا الإحسان. يوم ما يفكر فوسيس فكا فوسي يزير فوسي زير ولا كشي فوسيس يفكا يكدو دميس افكا سودني يوم راك ديني صباح الخير إينا صباح الخير والعافية غادي يسهل ربي. هو كذا الإحسان. يوم راك ديني مساء الخير إينا سلعة سلامة مرحبا غادي يسهل ربي. وإن كانت التحية غير الإسلام التحية السلام عليكم، ولكن صباح الخير مساء الخير مع السلامة كيعين ربي ما كاينش مثال. هو كذا الدين. وكذا الدين. إذا العالية مثلا يقول ما يسلم فيه يشبح مليح ما رسك ذي ونفسي واستفك ذا كمذني ويشلث مليح ما رسك ذي ونفسي أسفك ذا فوس لحنا كذا. إذا المطلوب مثلا ولا ما نتمثل إلى قد نتمثل بإحسان. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. نمسفها ماكا نمسفها تسلم. عندك إلى قد نخدم الإحسان أيضا إلى قد نخدم ذو خديم النار. داقي نغثي ثلبني داقي نغثي ثلبني نغلد الأمثال لكن يقول ترابايرات هكا لو ترابايرات القليل وين يخدم الناس ياخذ دي ناس يخدم مكني شتكيت في مصر وهذا يسمح نواث مثلا وقاعد الا عندك تسمس مثلا. المهم تكفي العباره بالاقتضاء مش الشخصيه كتمثل في الظاهره ونقارن هذا الفينومين كتمثل راه كاين لي زاد دي فيدي اي مصر كاين واخد واحد سكوساكي كاين دينا ولا كي واخد سكوساكي مازال يبنيت كاين لي ولا الحين دين كاين لا تفول. شتكيت في لي بلومبي شتكيت في لي ميكانيسيان شتكيت في لي بانتر ولا شنو اللي يخدم ناخذ دينيس اشو راه نشتايين لا غرسن راك دينا غرسن قصد دوي قالوا لا لا المؤمنين نقول داين اختيثه رغم ان النبي عليه الصلاه والسلام قال ان الله يحب من العامل اذا عمل عملا ان يحسنه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. او لا يخدم نخدم اخدم ياكني لا يا الشغل يتقال ذي بابيس شغلك الطلب نادي عوض وكي ماشي الدين ويخص مليح ذي الكارض غلط التعمير ذي البلديه غلط التعمير العباد وكذلك اللي قصد ناس نتفرض الشغليه الى قد تعمر ذاك ديك ولا تروح تعمر الكارض هذاك اللي يكتب كتشيني بالك وتفضل هو هرب ذي الكارض الى المهم يحوج اتفصل بالذين وجبنا الانسان دابا السلطات من الحياه إلا قد سخرت السيما كنيلاق أقربية كنيلاق أبيطونا كنيلاق وجي من الإحسان ويذ الدين تبنتورا في دوا ذي هناك يخدم لبنتور ما إلا يزرب لي لبنتورا قد قشر إلا قد تعاود سواد سي القاع إناس إلا قد تعاود سواد سي القاع لأن وجي من الإحسان دا ميكانيسيا ما تستوي الطوموبيل اللي كاكسيد يخدم ما إلا يزرث بيستقي تعيان دومون ديال تعاون أكديني لقات دومون ديال تعاون لأن وجي من الإحسان. وإلا يجمع لك كي يسمح ليه لا بوبال وإلا يجمع عند كوبريد أو هربي مرة روح تجمع الحاجة جمعيت سيد وتستجرد كوبريد يجي يدي وكانوا بدون نية دور سكاميو الباقي جيت كوبريد لأنه هذا يتفق مع الإحسان. وإلا يصغر نراج ذا المعلم ذا الأستاذ المدرس وإلا يصغر نراج أو هربي الفو كيل سو دون ا فونت هذه مدير كل جهد نس باش هذه الصغرى كينيلاق خاطر ربي تحب يشتري إن الله يحب من العامل إذا عمل عملا أن يحسنه. وكدين النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. أم كل تايونا يتمثل يتمثل ديلا ذي الشغل ديلا بخدمة قلا إلا قاك تخدم الشغل كينيلا ذي الواجب ذي الدين ذي الشرع ديننا أرنو يسفلا ربي تحب يشتري يشمث ما إلا يولي يخدم خدم يطلب رياض. لو كان نسعى 50% ديال الأمة كي نسلمك لا نخدم الخديم النار لا نخدم شغالة النار لكن إلا ثاني نغالب كل مضرب الأمثال
ولكن لو مال أين قرحنين جرحان ولا والمليح أنوساي ويقول لا راه غير ينسلم شو غير ينسلم كذا مشتي يوثيد الديننا وين تويا طبقت يثمرنس لجناس النظام السيئة اللي يروح يمغر السوق ديال السلعة يغلق الشد ديال الصبارة كرمكم الله الحجر ديال هذا شو راكي لكن هو في كيد ميلاد الحاجة لامبورطاسيون الحاجة ديال سنسي الخارج السنة دي واش وكيني قبل غادر نو يصور ديال هذا نو يدير من خاطر زرع غادي نخدم من سنة لا لكن نكون نو ذكر تاع إذا إن الله يحب من العاملين إذا عمل عملا أن يحسنه الإتقان فيه. رابعا من معاني الإتقان أيضا مثلا الإتقان في الدعوة إلى الله. ما نصبر رضي ونبرض أدي روح سبرض ربي أدي شم الطاعة ربي روح اسكن السلعة السياسة شب حسن الطوري باش أدي يكشم وذي يرغب أدي تشوق أدي شمغل فيني ما تروح ضغري ونا تهضر في الدين أتجعل وقيد الشيطان أتجعل وقيد المجرم أتسيصل كامل سير رحمة ربي سبحانه وتعالى. زاد شو اللي قرأ في القرآن الكريم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. اسمع كسمة قول العالي باش يرغب هذه حب هذه حمل الدينين واستكر الحاجة ما لا يصير ولاد لا يقشع لكن إذا شو الدينين روح اسكن سلعة بالموعظة الحسنة ولما تبلغ باللي يقرق الرئيس وجادلهم بالتي هي أحسن. كتير المهم هذا الصديق ولا يشبحنا ولا عالي تاخر النتيجة دار المالاتي ديال وين سبري ربي ربي كملك النتائج ماشي تشتيني ماشي تكتيني لكن لا يوزيك ولي بغى غادي يصير ولي قبيله غادي يصير يفغى بريح يفكي يصبر بيه ولا عالم هكا إنياس تزريط أثر كيني هذاك دفتو عوض صلاة 5 من الصلوات صال كان 3 من الصلوات يكفي دايا أكام دايا إنياس دايا إسلاس دواير يفغي في العقل إنياس هذيك الشيني يعني تجوز داس كان هذه زال 3 تزيل كان ربي قرض 5 صلوات إنياس هذاك ديني غا يمكن قنعة باش غادي يصير السنة مثلا داك الشيء اللي بحال كيما الناس الباقي كما الناس مثلا دقيق يمكن يصور باش غادي يصير السنة كما الناس يجيني ثلاثة الشاهد في الكلام يول ما يدعو ساد رضا ربي روح السياسة الجنة تلقى ماشي يري فسنا يري فسنا ربي جهنم يقول عياذ بالله يري فسنا ربي يكتشيني الدورينك بالله ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ولما يوني مخالف يدك مرث مجدر ذيدس مرث مناقشم أخ يرد الهضور إلى العالي وجادلهم بالتي هي أحسن. من معاني الإحسان أيضا يثبت إجلال ديننا الإحسان عند الطلاق. سبحان الله ولما يقول ما يتدو غادي يبرو ولي اختبار ربي غادي يعيش بالفلانتيه ولما راه راس يبرو ابرو ياس بالاحسان بالبرو تفك العلاقه يا راك مخلوق ثاني اكن يكون يجمع المكتوب اكن يكون يسيباري المكتوب يفرقكم ابرو باحسان. يقرر ربي في القران الكريم فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ما إذا فعل له يصدق لربي الرأي ولا الله يبارك تعيش ما إلا الخلاف يود الحالة ذي للفراق هذه للفراق ولكن الفراق بإحسان. ده شو المعنى الفراق بإحسان؟ أدفكا كي كيرا لي زيكزومبل كيرا الأمثلة من الإحسان مريوني فرادي مطوثة وريلا قرما أسيني وحق ربي العظيم أذبر غسو أكسر دسوني قرنكي أرثك بسيز زلغ ذي لا جستس أرثا تنسوف غاسي أرثا درغت صاري أروي مثوى لطن مغزر الطن
أم بعد هذه كوماسي هذه ديال موجيز اسمي عاشر بالك مخلوق ثاني ورد يحضر راه كل خطوري ولكن اسمي سيبرا هذه كوماسي هذه ديال باروا تاقي الماتش ديال اسم فاميلت تاقي الماتش ديال اسم لاصل تاقي ورث معينارة تاقي ورث صليحارة تاقي كذا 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 هذا يتنافى مع الإحسان أنك لا يوم العبد الصالح زيك يجمع يسعى مخامك كامل يسعى فقط الله يبارك اسمي ثلاث مطوطة يجري فاسنيس روح نسقسات الناس الفلانية دا شو تنطوطة كينيك دا شو كتخدم هكا تثيريت إن يا سن لا أهتك ستر زوجتي نكسفو غير السر خاميو غير برا أفضحها اسمي ذا سيبرا روح الغورس لأن سال فلاني هضرنا تنفض الطوثي ليش بدك تخدم بين ديري إن يسن مالي والحديث عنها وقد أصبحت اليوم امرأة أجنبية الله يا الله اسمي تلاقي فاسنيس إن يسن كينو السوفو غير السر بخامي اسمي ثبرا نسد ذي الجهة كاين ذي الجهة كاش راهي من هذا المسلايق فلاس هضره فلاس الساقين فضل عسمين مالي والحديث عنها وقد أصبحت امرأة أجنبية إذا لا مثلا أبغي غادي خلال السلوكات ديال المجتمعنا هي الماريني بريث الطوف هذوك ماسين طلع وهباط لا جوستيس الخصائر الهضور الشميثان التصرفات نديري ومن بعد ورا يخلصن في النهاية هذا خلصن وراش هذا المناسبة العين ورسي قبل أنا مثلا ثبتو غتزرى الراويس وردا سي تساوي الراويس وهذه كوماسين هذه الشهير ديس وهذه فضح ديس أنشطي ولي قال إلي كدير فحال تزوج لكن يلاق أبروا كين يلاق فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان أكيد يضرب القرآن الكريم فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. النقطة المالية عندك إلى قدير الإحسان أيضا يتمثل إلى قدير الإحسان يون ما يروح يرضل أرضل ما نقدر الظلم أو إن يرضل لي بالدل ما نقدر الظلم أرضل بإحسان ترضل الطوموبيل إن شاء الله تصبر ويت إن شاء الله البالا تكتف الحاجة تغوصة دي صردين ما نقدر الظلم أرضل بإحسان خطر أرضالي وعرب لي حياتنا يقرد سيدنا علي كرم الله وجهه أرضا نغدين يقرد في الليست هو هم الليل وذل النهار يمنك سعنا كريدين من الدنواري تورس قال فاسنس ذكي غادي يتقلق هذه غول فوري كنارا وذكواس ذكوزان وهو ذل النهار ما لا تبني غضبنك يا وضرنا كذي ورز مرضى ما تفضلني يخلي يقول مالك يخدم المزية يوعر باش هذا الفضاني جالس ورزني غلط فوق رواه وهم الليل وذل النهار لذلك ربنا القرآن الكريم ده شبهنا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة ربي باشك يعاون باشك يشجع ولا يرطلني من الدم يقرا يكثر خدم ذي البالي سرس ذي البالي باللي ما راه ثرى ظلم ما تجيهم ذلك ثرى ظلم فرض الكون سبحانه وتعالى من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ماشي شي اللي ممكن يفكر فكر ربي سبحانه وتعالى فيضاعفه له اضعافا كثيره من معاني القرض الحسن يوم ما يرضى الدم الحاجه الاولى للعالي الستر ستري ما ينقص ديك ديوني حواج ثم تغص وليلا قرا كرد شمينغو ذا سوق من كل المجلس من كل المجمعه في دبر خاصه يوم ما يلا ينيك كيهضر ربي الشغلين بيرنا وليلا قرا تخدم ذا سوق شمينغو الفلاني يرضى الغصب الفلاني يرضى الغصب الفلاني يرضى الغصب خاطر السر مدتي ونثي حواجه ارتكر الثقة كما يقول العلماء السر لا يعطى للثقة يعطى للذي يحتاجه يقول ما يصدق لك إنك كما وقت السر بقرنا فجيت بقرنا بس قرار في كيف كما يخطر كما كيف الثقة ولسفو غير الأخبار خاطر
يتمسد السكري وتمسلايرة يتمسد السكري وتمسلايرة في الموضوع الثقة خاطئ. السر مدثي من حوايج، السر لا يعطى للثقة بل يعطى للذي يحتاجه. إذا الشاهد في الكلام يون ما إلا فرض الله سيتمثل أجمع ورتفض حرادر من ذنب تجي في السر. والحاجة الثانية من القرض الحسن مثل مضيون ورتحن قرع حنقار ما إلا يروح دوار كي كيما الله غالب والزمير غالب بغي غير يدير غير كريدينك ولكن يغليد الشولي يغليد موضي يغليد لاكسيدان بعيد يغليد لهم باش موياكي أرميا كشوف ذي الوقت العالي من الإحسان في القرض هذا سيخفض في المال. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث إن نادى يوم القيامة أديسيون الصرف من العباد أدفدنا كي فسن ربي سبحانه وتعالى أسني عفو ربي ذنوب نسن إيوا شو ذوي كذا كيك سي خفيفا قرض النبي صلى الله عليه وسلم أدياس الشخص الذي يتجاوز عن المعسر أسيني ربي أكن كتشيني تسخفر تسمحر سوسع ضيل عبدني أكن يتوالسن ولا ذنكين يساقد سوسع ضيل فلقي الله عز وجل فغفر له أو تجاوز عنه كما كان يتجاوز عن المعسر في الدنيا. من معاني القرض الحسن أيضا مثل أنه ينمي يرضى سيون وفي تسدلو ياه كم وتسدل له خطر الخير العارف لكن يون مدخل نص الخير من بعد كل دقيقة تسوفوه طورق ذين لو كان ماشي ذلك كيني لو كان ماشي ذلك الشيء تخدم ضرر لو كان ماشي ذلك تقار ضرر لو كان ماشي ذلك تخدم ضرر آخر لو كان ماشي ذلك كينو تسين ضرر لو كان ماشي كينو تبنو ضرر لو كان هذه يغال الخير نزل دشري يغال هذه يغال يخدم. فمن معاني القرض الحسن أن الإنسان يتجاوز عن المعسر ألا يفضح الشخص المقترض ثم أن الإنسان المقرض لا يذل ولا يهين الشخص المقترض لا يذل ولا يهين الشخص المقترض. إذا هي مثلا تيجي كذا مجلة الإحسان أدعي وضع كانك بشكل ملخص أن بتي ريزومي إن ضرب ذي القرآن الكريم فأحسن كما أحسن الله إليك. خدم الإحسان الودي لك خدم الإحسان الحيوان خدم الإحسان ذي الهضوري سكب الهضوري خدم الإحسان مرات الصف ذي الهضور ماشي بكل هضرة مرات الصلب أتطبق طبقين عالي أخدم الإحسان ذوك خديمي نامبورت كي يخدم كي تخدم ذاك خدم الإحسان خدم شغلك كنيلا أخدم الإحسان ما إلا البعيد فرادة في مطوثيك فإمساك بالمعروف وإحسان بالإحسان. أخدم الإحسان مرات السر مضفاة مثني نعم مرات يسلم فلاكيون السلامة كنيلا فحيوا بأحسن منها أو ردوها. أخدم الإحسان يتمثل ذي العبادين مرات عبد ربي أعبد ربي كنيلا شبح العبادين. أخدم الإحسان كما مرات مضلضي من الدم أخدم الإحسان أرثم حنقرة في كسنا كشوط الإسلام أرثم الدولارة أرثم الحقرارة تيكاذا كذا معاني الإحسان مثلا. في النهاية وين راه يخدم الإحسان في العمريس إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وركرجع ظنيك تسمى هكا كما تخدمت بكرا المزية كرا البليزيرات خدم ربي سبحانه وتعالى ما تخدمت الحوايج جاكين تخدم الطنين عمريك أثنتفض يوم القيامة الأجر أثنتفض الثواب أثنتفض الحسنات وقبل ذلك للدنيا أتساويض الثمرة يمس إن شاء الله أتساويض الغلة أتساويض الأقدر أتساويض غزال أتساويض التكريم صور العباد إن شاء الله. وقبل سوريا نسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأعوذ بالله وذكر بالمساء واستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله. أنكم إن شاء الله في درس الآيات مع خلق جديد في سلسلة الأخلاق وبناخذ ما كان في مثل ساعة وربع ساعة لجمع تبرعات لخدمة مؤسسة المسجد.